ليلى. شراك باغي مني عمي علي؟ راني باغيك انتي. ونقعدو غير نعاودو، انا تاني بصح في الحلال. هيا صح، نديرو عقد بيناتنا، زواج عرفي. من نيتك؟ وكان جيت ملقطه ولا ما عنديش الاصل بالك نقبل، بصح انا عندي ما اختي، كي غادي ندير معاهم؟ لا، قلبي راح ينحرق، والحل؟ قول لمرتك اذا قبلت اروح تخطبني، تما نشوف. هاو راك باغيني نقيس روحي غير هاك؟ انا مازالني صغيرة، انت كبرت. راني باغية نضمن روحي ومرتك غادي نجملها. انا راني جاية لدنيا وحابة نعيش، ولو كان جابت لك بنت تقبل تقيس روحها مع من ولا؟ شا هو هذا يتعري فيا على خاطرش ما تجيبش دراري؟ انا الله يقطع لي لساني، انا كاع ما نخممش كيما هاك. انت تاني حس بيا شوية. تحتي ما على بالك بوالو، خليني نفهمك. وعلى بالي غادي تقولي بلي خوها درعاها طويل، انت تاني ماشي ساهل. ولا من خدمتك صوالحك معاه؟ مرتك اذا قبلت حاجة ما غادي تتبدل، واللي راهي واقفة قدامك تاني تسوى. انا ماني طالبه غير لهنا.